يقول كم لي شهر ما مرني لحظة الهام، ولا قال لي وينك ولا قلت وينه، من صدمة الواقع لصدمات الإعلام. الشعر هارب والمشاعر حزينة، وأنا محب من الرضا ألا الرضا التام، نصف الرضا ما غير نصف الغبينة. ليت الصيام اللي يسمونه صيام حتى عن الفعل الدني والضغينة. عيوا إخوان إبليس ينسون الأوهام، وإبليس ما يرتاح وقت السكينة. أحلامهم ما بين عزمي وعزام، البطن فاضي والذبيحة سمينة، والشام يلي ما زرع نخلة فالشام، وشلون نجنيله تمورة المدينة، والشام يلي ما زرع نخلة فالشام، وشلون نجنيله تمورة المدينة. والوضع واضح ما يبي بصمة إبهام، وإبليس ما يرتاح، وإبليس يضحك بين نفسه وبينه. يبغون مجلسنا يجي عدة أقسام، والطاولة في قسمهم والخزينة. والوضع واضح ما يبي بصمة إبهام، وإبليس يضحك بين نفسه وبينه. يبغون مجلسنا يجي عدة أقسام، والطاولة في قسمهم والخزينة. مطية الإرهاب للشر خدام، والدين يم أحلامهم من تطينه من دارنا. ربي بلج نور الإسلام لو يزعل المرشد ومسترشدينه، والمرشد الأعلى نبي رب الأنام، ثم العدول أصحابها وتابعينه. المرشد الأعلى نبي رب الأنام، ثم العدول أصحابها وتابعينه. والله بعث للدين والدولة إمام، عليه من ربي سلام وسكينة. خلى طموح الترك في بلاده حطام، وعاد لسان العرب نطق دينه. خلى طموح الترك في بلاده حطام، وعاد لسان العرب نطق دينه. ورثة مقاليد الزعامة الحكام منا وفينا، والمقدم نعينه. أبو فهد لا قال قدام، أبو فهد لا قال قدام يبشر بنا في كل موقف يمينه. أبو فهد لا قال قدام يبشر بنا في كل موقف يمينه. وقف طموحات وتحنت لها أوهام، كانت تعالى قبل يعقد جبينه. فك اليمن من رجس عباده الأصنام، ومن شر عبد النار ومعممينه. ولا همنا لو يتصافون الأقزام، حنا سنام المجد يا مطاولينه. ولا همنا لو يتصافون الأقزام، حنا سنام المجد يا مطاولينه. والبيت متوحد وللبيت خدام، ونصنع قرار وعقلنا محكمينه. ومن لا يخاوينا على الطيب ينضام، ومن يطمع بنفسه نهينا. وسلامتكم. بيض الله وجهك.